الجريمة اللي عملها باش نعمل عليها هذه الحملة كاملة؟ انتوا فاهمين ايش اللي بصير؟ تجيش في تويتر، في تيك توك، في اليوتيوب، في الانستغرام. اليوم ما فيش شغل في الشاغل المغربي كامل. نسيوا كل مشاكلهم التاريخية والاقتصادية والمادية والسياسية وحطوا كل مصايب الدنيا في الفلسطيني وولاده خصهم يخووا المغرب. انا غادي نفرحكم دابا. انا كنت عايش في المغرب غير على ود المحبه، حيت كنخدم بدراعي الحمد لله. انا غادي نخوي المغرب، واول واحد غادي يخوي المغرب بنتي، حيت اصبحت كارهه الارض اللي بتمشي عليها في المغرب. صافي حقدت، كتفتح السوشيال ميديا السبان والكلام الخاسر واليهود تبارك الله، اليهود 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 اليهود، اعلام اسرائيل، وحاطين لنا كاكا حاشاكو علم. Who cares about her? Get the fuck, get lost. Get